في البداية أرحب بالأستاذ سعود الملة رئيس المجلس الوطني الكردي والأخوة والأخوات قياديين المجلس الوطني الكردي. أرحب بالأستاذ داود رئيس المنظمة الآثورية والأخوة والأخوات في المنظمة الآثورية. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد كل الخراب والدمار الذي لحق بالبنية الاجتماعية والثقافية والروابط الأخوية التي جمعت الشعب السوري منذ مئات السنين، ما زال يجمعنا أكبر من كل المحاولات التي سعت إلى ضرب بنية بلدنا، وما زلنا أقوى من المؤامرات التي حيكت فوق بحر من دماء شعبنا، وما زالت يدنا أعلى من كل أيادي العبث الخارجية التي سعت إلى جعل سوريا مجرد صندوق بريد للرسائل الدولية والإقليمية ولن تنجح. إن ما تشهده المنطقة من مآسي وما تواجهه سوريا من أزمات متتالية يدفعنا إلى مزيد من اليقظة للتنبه لما يحاك لنا في الأروقة الإقليمية والدولية. وإني أرى فيما يحصل مؤخرا جرس إنذارا كبير لنا جميعا لكي نقف وقفة تأمل بكل ما حصل في العقد الأخير وما يحصل اليوم، وهو الأخطر على الإطلاق. فانظروا حولنا وستجدون السعي الحثيث إلى تمزيق العراق، وعودة لغة التقسيم الطائفي البشعة إلى لبنان، والعمل الحثيث لتدمير الدولة الليبية وتوزيعها بين القبائل، والتفتيت الطائفي والتقسيم الممنهج لليمن، وتحريك أيادي الإرهاب الخبيثة في سيناء، إضافة إلى السعي المتواصل واليومي لتحويل سوريا إلى كنتونات متناحرة وجعل الفوضى نمط حياة يومي، وتكريس الفرقة كجزء من الحياة السياسية للسوريين، وإعادتنا بالتالي إلى حقبات تخطيناها وطويناها ونسيناها. في ظل هذا المشهد الذي يعصف بسوريا والمنطقة، نلاحظ حالة من الجمود السياسي ومن الاستسلام تلف حالة أهلنا في سوريا، حتى وصل اليأس إلى أوجه وداهم الكثير من قوانا وأحزابنا وفعالياتنا. ونحن اليوم في إعلاننا هذا نخرق جدار اليأس ونعلنها مدوية بالأفعال لا الأقوال. إن سياسة الكنتونات المتناحرة ليست قدرا، والفتنة ليست قضاء محتوما، وتمزيق سوريا لن يمر. وإذا كان البعض أراد أن يكون تفتيت نسيج الشعب السوري مدخلا لتقسيم دول المنطقة، فها نحن نسقط رهاناتهم من قلب سوريا باجتماعنا هذا. نقف اليوم باختلاف ألواننا كرد وآشوريين وعرب، وعلى تنوع مشاربنا ومذاهبنا، لنعلن أن وحدة الشعب السوري تعلو ولا يعلى عليها، وأن الرهان على استفرادنا لإسقاطنا وإخضاعنا قد سقط إلى غير رجعة. إن فعل الإيمان الذي نسطره اليوم هو تجسيد حي لكل سوري ليتأكد أن وحدتنا هي قدرنا ومسارنا الذي يرسم مصيرنا المشترك. إنه فعل إيمان وبارقة أمل لكل إخواننا في المنطقة لرفض كل أشكال التناحر التي تهدف إلى استضعافنا، للسيطرة على مقدراتنا وترك بلادنا نهبا لمشاريع التخريب والاستيلاء الخارجية، إضافة إلى مشاريع الإرهاب المعلب والمحمول بأيد مضللة أو مستتبعة وأجيرة. نقف اليوم لنقول لأهلنا الكرد في سوريا أن مصيرنا مشترك، وتاريخنا يشهد وحاضرنا يؤكد الشهادة ويسجلها على جبين التاريخ. نعم، التاريخ الذي نكتب اليوم باجتماعنا هذا واحدة من أنصع صفحاته وأكثرها نبلا وشجاعة واستبصارا للمستقبل. كما أننا نقول من خلال صوت أهلنا الآشوريين للعالم كله إننا شعب الانفتاح والتعدد الذي أغنى الثقافة البشرية من عهد الملك شلمنصر الأول وسرغون الثاني وحضارة آشور ونينوى وتليلان وما زال. وإن صفحة الإرهاب التكفيري هي عارض زائف ودخيل على ثقافتنا المبنية على التسامح منذ فجر تاريخ هذه المنطقة. والدليل أننا نقف اليوم مع إخوتنا الكرد والآشوريين بعد عيش واحد موحد استمر آلاف السنين ولم يعكر صفه أي فكر إلغائي، ما يؤكد أن التكفير هو الدخيل وهو البدعة وهو اللقيط الذي لوث عيشنا، وسنطرده كما طردنا الاحتلالات التي اعتدت على أرضنا، لنطهر هذه الأرض بوعي أهلها ووحدة كلمتهم، وستبقى كلمتنا هي العليا ولو كره الطامعون ولو كره الإرهابيون، لأن سوريا الحضارة والعيش الواحد باقية مهما كادوا ومهما حاكوا. أيتها السيدات أيها السادة، إن انطلاق عجلة هذه الجبهة هي ليست بين حلفاء الضرورة بل بين حلفاء الطبيعة،
وإن تشكيل جبهة السلام والحرية بين المجلس الوطني الكردي والمنظمة الآثورية والمجلس العربي في الجزيرة والفرات وتيار الغد السوري، بما تمثل هذه المجاميع والأحزاب من قاعدة جماهيرية ووجود المجتمع داخل سوريا وقوى سياسية مشاركة في كل إطر المعارضة الرسمية ولما لها من بعد إقليمي، هم في الواقع حلفاء طبيعيين لدرء المخاطر والفتن المحيطة بسوريا والمنطقة والحفاظ على السلم الأهلي. ففي تعاضدنا قوة وما يجمعنا أكثر مما يفرقنا، خاصة أن الحل الأمني الذي مارسه النظام منذ عقد من الزمان أثبت فشلا ذريعا، وأن الإصرار عليه سيحول سوريا الوطن إلى دولة فاشلة ويائسة. وجميعنا مؤمنون بأن الحل السياسي هو الطريق الوحيد لحل المسألة والمقتلة السورية، وأن القرار الأممي رقم 2254 والقرارات الدولية ذات الصلة وكتابة دستور جديد يكون عماده مساواة جميع المواطنين والمكونات والقوميات في الحقوق والواجبات. هذا الدستور الذي يقبل به الشعب السوري في استفتاء عام هو النهج الأفضل لقيام سوريا من جديد. أخيرا، فما دبروه لنا في ليل مظلم ها نحن نمحوه اليوم في وضح هذا النهار الذي يبشر بشروق جديد. وما النصر إلا من عند الله الذي قدر لنا أن نعيش معا ونعمل معا لننتصر معا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.